من كنا صغار ونريد نسوي سحر شنقول؟ سحر محر. محر منو ما ادري، بس هي ما تكمل التعويذة الا تقول محر. سحر محر خلى الدجاجة تنتحر والديج ينقهر. ما اعرف كان يحبها، بيناتهم علاقة حب، ما اعرف لعد هو ليش انقهر الديج، يمكن هيك يعني. ومن كنا نلعب مثلا نغلط على واحد، انا على ابوك لابو، يعني هاي اللابو شنو ما حد يعرف، بس هي لازم وياها حتى تحل اللعنة كاملة على الاب. ما يصير تقول انا على ابوك، ما ترهم هيك، لازم لابو حتى تحل اللعنة كاملة على الاب وتحل عليهم غضب هذا الانسان المقهور. ومثلا من نغلط نقول حيشه فلان ونغلط، بس اذا نقول لا حيشه ولا ميشه يعني الكل مشمولين. ما اعرف منو حيشه، تحسهم خوات، بس هيك يعني لازم تقول حتى انه ما تشمل الكل يعني. لك بعد كافي كافي للسوالف مال الطفولة الحلوة.